بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى، أرسلت بالتوراة موسى هاديا وبنى البتول فعلم الإنجيل وفجرت ينبوع البيان محمدا سكى الحديث وناول التنزيل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ندر الله امرأ سمع مقالتي فوآها فأداها كما سمعها، فرب حامل فقه ليس بفقيه، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. ويقول صلوات الله وسلامه عليه: يحمل هذا العلم من كل خلف أدوله، قول عنه تحريف الغالين وانتحال المبدلين وتأويل الجاهلين. ثم أما بعد، فنحن بحمد الله وعونه نجتمع اليوم في حضرة ضياء الأمة قدس الله سره، وفي مسجده الميمون المبارك مسجد أمير السالكين، نتشرف بقربه وبالجلوس بحضرته. وقد مرت بنا أيام جليلات نقرأ فيها في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في دار العلوم، حيث مرت بنا كتب قرأناها من أولها إلى آخرها. وقرأنا كتاب الأوائل لمحمد سعيد سنبل، ومن ثم جاء بعده كتاب الأربعين. وعقدنا هذا المجلس ليكون على غرار مجالس حديثي التي تؤقد من أيام الأول، من أيام الكبار، من أيام المحدثين والمسندين، إما بمكة المكرمة وإما بالبصرة وإما بالشام وإما بالمصر. وأردنا أن نتمثل بهؤلاء وأن نتشبه بهم، فجعلنا كتابا في الأوائل تمهيدا وبركة لكل طالب حديث ولكل طالب علم. فلرب طالب يقرأ كتابا ولا يقدر أن يكمله، ولو قرأت البخاري لعلك لا تقرأ مسلما، وإن قرأت مسلما لعلك لا تقرأ الترمذي، وهكذا. فجاءت الفكرة أن يكون هناك كتاب يجمع تلكم الكتب، فيقدر طالب العلم أن يقرأ تلكم الكتب في جلسات لتكون له تمهيدا وتكون له بركة لتلكم الكتب 42 كتابا، وأنت تقرأه في كتاب واحد. ومن حصلت له كتاب الأوائل فكأنما حصلت له تلكم الكتب، يعني لو أجيز بالأوائل كأنما هو أجيز في سنن الترمذي، وأجيز في موطأ مالك، وأجيز في كذا. وكل كتاب قرأته وسمعت حديثا واحدا منه في كتاب الأوائل فأنت مجاز فيه. فيقدر واحد يقرأ صحيح مسلم يقول رويته كذا، لكن كيف رويت مسلم وأنت لم تقرأ مسلما من أوله إلى آخره؟ لأنني سمعت كتاب الأوائل. وهكذا، فلذلك كتاب الأوائل من أهم الكتب، فهي مهمة لطالب العلم وخاصة من يطلب الحديث. ومن ثم قرأنا كتابا وهو جليل، وهو كتاب الإمام النووي رحمه الله تبارك وتعالى. وقد ذكرنا في المقدمة بأن النووي رحمه الله تبارك وتعالى جعل كتابه هذا واستخار ربه سبحانه وتعالى
فالجواب أنه ألف الكتابة معناه أنه جاء الجواب من الله سبحانه وتعالى، ورأى الخير فيما استخار ربه فيه فألف كتابه واشتهر بين الناس. وقرأناه بأسانيدنا المتصلة إلى الإمام النووي، ومن الإمام النووي إلى أصحاب الكتب التي مرت بنا في هذا الكتاب الجليل وهذا الكتاب المبارك. وقلما تجد من يسرد لك الأسانيد إلى إمام النووي، يعني أكثر الناس يقرؤون الأربعين من غير سند، والحمد لله أنتم قرأتم الأربعين بسند. ثم لو وجدت من يقرأ الأربعين بسند إلى إمام النووي لعله لا يقرأه بسند من إمام النووي إلى أصحاب الكتب. ونحن والحمد لله بتوفيق الله قد قرأنا 40 النووية بسند متصل إلى إمام النووي، ومن ثم من إمام النووي إلى البخاري، ومن البخاري إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن إمام النووي إلى صحيح مسلم، ومن صحيح مسلم ومن مسلم إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهكذا دواليك قرأنا هذا الكتاب الجليل الماتع، وهو يعد من أبرك الكتب الأربعين، ويقرؤونه في كل مجالسهم. فالذي بدأ بذلك هو إمام السبكي تاج الدين، وقبله أبوه عبد الكافي علي بن عبد الكافي، هو الإمام السبكي المجتهد المطلق، هذا الذي اتفق الناس على أن هذا الرجل هو مجتهد مطلق، مجتهد مطلق. هذا من عاش في القرن السادس الهجري. فالعلماء اتفقوا قالوا والله هل من تجد من العلماء من القرن الثاني إلى القرن الثالث إلى القرن الرابع القرن الخامس القرن السادس من جمع الله عليه سبحانه وتعالى علوم مالك وعلوم الشافعي وعلوم أبي حنيفة وعلوم العلماء، من هذا الرجل؟ فالعلماء قالوا والله لا نرى هذا إلا الإمام السبكي. يعني الإمام السبكي هو الشيخ الوحيد جمع الله له علوم هؤلاء الجميع. فلذلك هو مرة قال وأنا اليوم مجتهد الدنيا على الإطلاق، وأنا اليوم مجتهد الدنيا على الإطلاق. فالسيوطي رحمه الله تبارك وتعالى لما وقف في هذه الكلمة التي قالها وأنا اليوم مجتهد الدنيا على الإطلاق قال فالرجل صادق فيما قال، فالرجل صادق فيما قال، لأنه حقيقة هذا الرجل مجتهد الدنيا على الإطلاق. وهو كان اهتم بهذا الكتاب واهتم، وهو معروف بحبه للإمام النووي. وقد مر بنا أنه كان يذهب إلى مجلسه في دار الأشرفية بالشام بدمشق ويمرق وجهه على بساط يجلس عليها الإمام النووي ويذكر شعرا وفي دار الحديث لطيف معنى على بسط لها عسب وعاوي لعلي أن أمس بهر وجهي ترابا مسه قدم النواوي. وهذا الإمام النووي رحمه الله تبارك وتعالى، وجعل الجنة الفردوس مسواه يا رب العالمين. ويأتي بعد السبكي من يهتم بهذا الكتاب كبدر الدين بن جماعة وكالإمام العراقي وكالإمام السبكي الذي ذكرناه وكالإمام عز بن عبد السلام وغير هؤلاء من كبار الأئمة اهتموا بقراءة هذا الكتاب مع صغر الكتاب في الحجم، لكن إنهم اهتموا بذكره ودندنوا به في مجالسهم، يقرؤونه ويشرحونه في كل مجلس، أو أحيانا إذا أرادوا قراءة البخاري بدأوا به ثم يباشرون في قراءة صحيح البخاري، وهكذا.
فهؤلاء الكبار الزواهر يقول لك كان ممن يقرأ الأربعين السبكي، ممن يقرأ الأربعين كان الإز بن فرات وليس إز بن عبد السلام كما ذكرت آنفا. إز بن إز الإز بن فرات وليس ليس إز الدين بن عبد السلام، والعراقي وبدر الدين بن جماعة وحجر الأسقلاني. خلاص، من لا يقرأ هذا؟ كل هؤلاء كانوا يقرؤون الكتاب الأربعين ما شاء الله، ويجعلونهم في مجالسهم ويبدأون به في المجالس إلى حد أيام السيوطي، قبله السخاوي، وإلى حد أيام الإمام المرتدى الزبيدي. والمرتدى الزبيدي رحمه الله تبارك وتعالى به أحيا الله مجالس الحديث بمصر، أحيا الله مجالس الحديث بالإمام المرتدى الزبيدي بمصر، وهو الذي أخذ عن اليمنيين وأخذ عن الهنود وأخذ عن علماء السند وأخذ عن علماء ما وراء النهر، بحر جيهون، نهر جيهون، وأخذ عن علماء البصرة وعن علماء العراق وعن علماء الحجاز وعن علماء مصر. فالرجل مثل الزبيدي لم تره العين، فلذلك لما رجع إلى مصر وجد لنفسه مكانا يليق بمكانته، لأنه لو رجع إلى الهند آنذاك، وهو أصله من الهند من بلدة بلغرام، وبلغرام هي تقع بقرب على رمية حجر من بلاد خيرباد، فهي في داخل مدينة تسمى بالحبات، ففي المحافظة الكبيرة الولاية أوتوبراديش. ولعلكم سمعتم عن هذه الولاية الكبيرة في الهند تسمى أوتوبراديش، وبلاد لكناو، مدينة لكناو. فالرجل كان من مواليد بلغرام، وبلغرام كانت مليانة بالعلماء، وليس الزبيدي فقط، كان البلد هذا معروف بكبار الصالحين والعلماء، كذلك بلاد خيرباد، حتى ألف واحد منهم مآثر الكرام في تراجم علماء بلغرام، لكن هو ألف هذا الكتاب بلغة أردية كما هنا في باكستان كل كتاب بلغة أردية، وقل ما تجد كتابا باللغة العربية، يعني لأن الوسط اللغة العامة هي هذه. نعم. فلمن يريد أن يصل كتابه إلى الجميع ويقرؤونه ويفهمون ما فيه، لابد أن يكتب باللغة المحلية. فيكتبون باللغة المحلية، فهي لغة أهل الهند ولغة أهلا بكم اللغة الأردية. فهذا الكتاب ما زال بهذه اللغة، معاثر الكرام في تراجم علماء بلغرام. فمرة ذكرته لرجل من علماء الهند، سألته بأن يترجم هذا الكتاب إلى لغة العربية، فإن شاء الله سيترجم هذا الكتاب إلى اللغة العربية. والزبيدي لما خرج من خيرباد قصد بلاد دلهي، فأخذ عن كبار علمائها الدهلويين، هؤلاء منهم شيخ عبد الرحيم ولي الله الدهلوي وغير هؤلاء من كبار العلماء في الهند. ثم بعد دلهي نزل إلى بلدة تسمى ببحار، وبعدها حتى نزل إلى أقصى، إما أقول جنوب الهند أو ماذا أقول، حتى وصل إلى بلاد كيرالا. وبلاد كيرالا هي في الهند على مذهب الشافعية وليست على مذهب الحنفية. وبعد بلاد كيرالا هو نزل البحر حتى وصل إلى بلاد العرب، ودخل اليمن من هنالك، ودخل اليمن ونزل ببلدة تسمى بزبيد، وأخذ أياما وسنين، يقال أنه مكث فيها 4 سنين فقط، ونسب إليها وتزوج امرأة من أهل اليمن، فيقال له مرتدى الزبيدي، وهو ليس من الزبيد،
والزبيد بلدة تقع ببلاد تهامة التي باليمن، وبعدها نزل إلى الحجاز وسكن بلدة من بلاد نجران، ثم بعدها تحول إلى بلاد الحجاز وسكن المدينة المنورة. فأيامها كان في المدينة كبار من كبار المحدثين، ومنهم شيخه أحمد بن عمر بن عقيل السقاف، ومنهم شيخه مصطفى بن عبد الرحمن الأيدروس، عبد الرحمن بن المصطفى الأيدروس، هذا الإمام الكبير المحدث الشهير، والذي كان يقال له صاحب مصر وصاحب القاهرة. هو من آل سقاف، وهو من آل أيدروس، من أهل اليمن، من آل بعلوي. بعد ذلك نزل إلى مصر، ثم توفي في مصر، وقبره عند سيدة زينب عليه السلام. ومرتد الزبيدي أخذ عن هؤلاء الكبار من أحاديث أهل اليمن، وقد ذكرهم في الألفية، يقول: ومنهم شيخي مهي النفوس، شيخي وجيه الله نجل عيدروس، العابد الرحمن نجل مصطفى، الآرف الغارف من بحر الوفاء، من في شؤون ربه مولى الفني، وهذا سر جده قطب السني. نزلت في الطائف المعروس، نزلت سحبته بالطائف المحروس، نزلت في رحابه المانوس، وكم به المعارف استفدت، ومنه مروياته سمعت أو رويت، أجاز لي بكل ما أجيز، سيرني بين الورى عزيزا. شيوخه أئمة الأبرار، أماجد أماثل الأخيار، ومنهم أبوه قطب الأولياء، وجده شيخ سفيه الأسفياء أتقياء. وذكر عددا من علمائه ومشايخه الذي أخذ عنهم مولانا شيخ مصطفى، الشيخ عبد الرحمن بن مصطفى الأيدروس رحمه الله تبارك وتعالى. وأخذ عن شيخه أحمد بن عمر بن عقيل السقاف، وقد ذكرناه مرة، وهو الذي قال له في الألفية: ومنهم شيخ الحديث الأمجد، حامل رايات الفخار الأوحد، أسند من لقيت بالحجاز، حقيقة ما فهت بالمجاز، أوفرهم للواردين مددا، نجم المعالي عمر بن أحمد. وهذا شيخه الأجيب. ولما أخذ عن هؤلاء الكبار ورجع إلى القاهرة وسكنها، جاء الوفود من كل مكان، أهل إفريقيا وأهل المغرب وأهل الهند وأهل باكستان، يعني كل واحد يريد السند يذهب إلى مصر. وإذا وصل إلى مصر وجد محدثا ومسندا الذي يحدث الناس بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويعقد مجالس في الإملاء، ومجالس في شرح الحديث، ومجالس الإقراء والإسماع في داخل القاهرة المحروسة. وألف كتبا عديدا، ومن ضمنها شرحه لكتاب القاموس الوحيد والقاموس الوسيط فيما ذهب من لغة العرب شماطيط الشماطيط للإمام فيروزبادي. وأنتم تعرفون أن فيروزبادي من علماء الحديث، ولكن هو اشتهر باللغة. كتابه بحر الوسيط، هو كتاب مشهور، قاموس الوسيط، هو كان كتابا مشهورا في مفردات اللغة العربية، وأنه هذا الرجل كان محدثا بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى هو مرة قرأ صحيح مسلم في 3 أيام، يعني صحيح مسلم من أوله إلى آخره قرأه ودرسه على شيخه في 3 أيام. 3 أيام، ما شاء الله. ممكن واحد يقول له هذه القراءة تكون سريعة، لا، هو قال لك في الشعر، قال: قرأت بحمد الله جامع مسلم ما شاء على يد أشياخ مشايخ أعلم، على يد ناصر الدين الإمام بن جحبل بوسط دمشق الشام، شوقا للإسلام، وتم بحمد الله تم بأونه قراءة ضبط في 3 أيام. ما شاء الله. يعني قراءة ضبط وليس قراءة آجلة. تعرفون إندومي؟ موجود إندومي في باكستان، إندومي لا تعرفون؟ إندومي ليس موجود هنا، ما شاء الله. في أكل
مثل مكرونة يسمونه إندومي، ليس موجود هنا. ما شاء الله، والله هذا جميل. عندنا كثير في مصر في كل مكان في إندومي. هذا الإندومي يعني لو جعلته في النار في الماء الحار ممكن خلال دقيقتين ثلاثة يكون جاهز بسرعة يعني. وهناك قراءة تسمى قراءة إندومية، فهمتم؟ يعني قراءة إندومية يعني تقرأ بسرعة. ها؟ اسمه هنا الآن فهمتم، تعرفونه. هذا يطبخ بسرعة، أليس كذلك؟ نعم نعم، كم دقيقة؟ فهمنا. كم دقيقة هنا يطبخ؟ 5 دقائق يعني جاهز بسرعة. يلقى في الماء. يوجد في الماء بسرعة. هذا يسمى قراءة إندومي. القراءة إندومي لا فائدة فيها، تقرأ شيء بسرعة أما لا تفهم. إندومي كذلك قراءة إندومية يعني بسرعة، لكن هو قرأ قراءة ضبط. قرأت بحمد الله جامع مسلم على يد أشياخ مشايخ أعلمي على يد ناصر الدين الإمام بن جحبل بوسط دمشق الشام بلدة أو شوقا للإسلام، وتم بحمد الله تم بأونه قراءة ضبط في 3 أيام. وهو قرأ في 3 أيام. وابن حجر الأسقلاني رحمه الله تبارك وتعالى كان يقرأ صحيح البخاري في المجلس أو في مجلسين. وأما الطبراني الصغير والأوسط والكبير كان يقرأه في اليوم، يعني بالصباح يقرأ الصغير، وفي بعد الظهر يقرأ الوسيط، وبعد صلاة العصر إلى صلاة العشاء يقرأ الكبير. والطلبة حاضرون يسمعون. ولكن نحن وجدنا أنفسنا في زمن لا نقدر على قراءة 40 حديث في مجلس واحد. وحتى في الأيام الأول أحيانا كانوا في مجلس العلم كانوا يكتبون 1000 حديث، 1000 حديث، وليس 500 ولا 100 ولا 200. وكانوا يكتبون بالمداد والقلم. أيوة، بالمداد والقلم، وليس بالقلم مثل الجاهز الآن. لا، المداد تدخل القلم في المداد ثم تكتبه. وحتى الكتابة كانت تكون إما على الكاغد أو تكون على الجلود أو غير ذلك من الأشياء. وأما نحن في يومنا هذا وسهولة الكتابة وسهولة آلات الكتابة كله موجودة، لكن بالأسف الشديد لا نقدر على عقد مجالس يقرأ فيه يجلس فيه ساعات في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأقصى ساعات يجلسها طالب العلم في يومنا هذا 4 ساعات. أليس أمر كذلك؟ 4 ساعات يتعب، يعني يقرأ في 4 ساعات ممكن 100-200 حديث ويتعب. فلذلك جهزوا أنفسكم لتكونوا علماء الحديث ولتكونوا طلاب علم الحديث. فطالب الحديث لابد منه أن يقلل من السحر، وأن يقلل من الأكل، وأن يقلل من الكلام التي لا فائدة فيه، يعني كلام بالناس كثير. لا، هو يركز في العلم. يركز في ماذا؟ في العلم. وعلم الحديث علم واسع وعلم كبير، والطالب لو اجتهد أمره يفتح له الأبواب، ولكن بقراءة بسيطة هذا إنسان لا يقدر أن يكون من المحدثين. ثم أقول لكم شيء، الحديث لا يدرس في الجامعات. الحديث لا يدرس في إيه؟ في الجامعات. ممكن تقرأ الفقه في الجامعة واللغة في الجامعة، لكن الحديث لا. لأن الحديث ليس مادة تقرأها بالمقررات، اليوم أخذت هنا وبعد غدا أخذت فوق وغدا أخذت تحت، لا. ويأتي الامتحان وتكتب الامتحان وتمشي. فهذا جميل، لكن هذا يفتح لك بابا للتأمق فيه.
ليس للاعتماد إنما للافتتاح. فالحديث إنما هو يدرس عند أهله بالصبر والإلهاء والمداومة. تخيل لما يقول لك واحد يقرأ صحيح البخاري مثلا، ويقرأ صحيح البخاري ويشرح بعض الكلمات التي لا بد من شرحها، ويشرح بعض العبارات التي لا بد من شرحها، ويذكر لك تراجم بعض الرجال التي لا بد من ذلك، ثم كذلك يذكر لك منهج الإمام البخاري، لماذا ذكر هذا الحديث هنا، ولماذا لم يذكر كذا، ولماذا بدأ بكذا، ولماذا بوب هذا الباب، كله هكذا. فهذا يأخذك كم شهر؟ بالأمانة هذا ممكن يأخذكم 40 جلسة. 40 كم؟ 40 جلسة، معناه شهر و10 أيام. فهذا كفاية أن تقرأ صحيح البخاري كاملا بالشرح ومعرفة المعاني ومعرفة الرجال الذي فيه. كأن مثلا في كل مجلس تقرأ فيه 200 حديث. ونحن في السودان نعقد مجالس الحديث ونقرأ البخاري، عملنا 40 مجلس أو 42 هكذا. وكذلك قبل أيام في القاهرة ختمنا كتاب الموطأ برواية يحيى الليثي، عملنا فيها 53 مجلس، 53 مجلس فيما إذا لم أنسى، 53 مجلس في الموطأ. هذا بشرح والكلام عن الرجال والكلام فقهيا في مسائل الفقه وفي مسائل اللغة وإلى آخره. وهذا أخذنا إلى كم مجلس؟ إلى 53 مجلس. فبنفس الترتيب هذا يأخذك 50 مجلس، هذا يأخذك 40 مجلس، هذا يأخذك لا يوجد كتاب في الحديث يأخذك فوق 70 أو 60 مجلس، لا يوجد. فأنت لو صبرت ورتبت نفسك وواظبت وصاحبت علماء الحديث خلال تلكم المجالس أبرح تجد نفسك قرأت كل هذه الكتب، ثم تجاز فيه بأسانيدها المتصلة إلى أصحابها. وأنت كطالب علم هذا عيب يكون ما عندك السند متصل إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا عيب ولا ليس عيبا؟ عيب يكون ما عندك سند متصل إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا بأمم المسلمين، ناحيك عن طالب الحديث، عن طالب العلم. المسلم لا بد أن يكون له سند متصل إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن علمائنا من يخبرنا أنه لما قرأوا على شيخهم الشمائل المحمدية، فأنتم تعرفون الشمائل كل ما فيه من أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم وشمائله، فشيخهم أجازهم، فالإجازة هذا مكتوبة، هذه الإجازة مكتوبة، فحملوها هكذا. فصديقه هذا صاحبه يخبره: يا فلان، هذا شيخ آل الجمعة، تعرفون مولانا شيخ آل الجمعة؟ نعم معروف، مفتي مصر. صديقه قال له: يا علي، هذه شهادة ميلادي، هذه شهادة ميلادي. أيوة، شهادة إيه؟ ميلادي اليوم يعني. أيوة، ما شاء الله. قال: كيف الإجازة تكون شهادة ميلادك؟ شهادة تكون كيف الإجازة تكون شهادة ميلادك؟ قال: والله نحن إنما ولدنا يوم اتصل سندنا بسيد الخلق. فهمتم كلامه؟ نعم. يعني زمان نحن ما ولدنا، لأن سندنا ليس متصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن اليوم سندنا متصل إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. خلاص، اليوم نحن إنسان، اليوم نحن في الوجود، اليوم نحن ولدنا، لكن زمان نحن ما ولدنا. أن تحملوا شهادة certificate of birth اسمه شهادة الميلاد أو رقم الوطني أو جواز السفر أو كل ذلك ليس مهم، والمهم أن ترفع شهادة فيها سندك إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهي الشهادة الحقيقية.
لذلك قال له والله نحن هذه شهادة ميلادي، ولنا يوم اتصل سندنا بسيد الخلق صلى الله عليه وسلم. ولذلك جدوا وطلبوا علم الحديث رواية ودراية ولا تتوانوا. ومن ثم أنا أقول لكم كثير، علم اللغة العربية لا بد منها. العربية لا بد منها. يعني طالب علم الدين من غير اللغة العربية خلاص هذا اسمه هيحات هيحات لما توعدون، يعني هذا ما في فائدة، يمشي ينام. يمشي إيه؟ يمشي ينام. ليه؟ لأن اللغة العربية هذه هي مفتاح تفتح لك آفاقا، تقدر تتوغل في الكتب الدين ويكون عندك فهم مع زيادة فهم آخر. فاللغة العربية لا بد منها. فاللغة العربية لا أقول اللغة العربية أن تتكلم بها فقط، لا، اللغة العربية بعلومها، علم النحو، علم الصرف، علم البلاغة بأقسامه الثلاث، علم البيان، علم المعاني، علم البديع، ومن ثم علم الأدب. يعني أنت أيوة الأدب العربي أن تعرف أيام العرب وأساليبهم. فهذا كفاية. لا أقول لك أن تقرأ العروض ايوه هو أن تقرأ علم القافية، وأن تقرأ علم اللهجات، وعلم الانشقاق، وعلم الدلالة. كل ذلك لا أقول لك هذا ليس أهم. مجال الشعراء، أي هذا مجال مولانا الدكتور، مجال الشعراء. نعم. ومجال أهل اللغة في كلية اللغة العربية. لكن أنت كدارس لكتب الدين، أنت كدارس لكتب الدين لابد أن تقرأ البلاغة، لابد أن تقرأ الصرف، ولابد أن تقرأ النحو، ولابد أن تقرأ الأدب العربي. هذه المواد هي بالنسبة كرأس الإنسان في جسده. الإسلام كالإنسان، ورأسه ممكن تشبهه أي علم الإسلام. رأس علم الإسلام هو علم العربية، اللغة العربية، لأن هذا الدين كان لغته لغة العربية. أيوة. فتتعمق في النحو، تتعمق في الصرف، تتعمق في الأدب، تتعمق في البلاغة. هذا مفتاح لفهم القرآن، ومفتاح لفهم كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. تعرف الكنايات والمجاز والحقيقة والاستعارة والتشبيه، فهذا علم البيان. وتمشي إلى علم المعاني، أن تعرف أساليب العرب عند الكلام، الخبر والإنشاء والإطناب والمساواة والإيجاز. وتذهب إلى علم البديع وتقرأ فيه العلمين، المحسنات المعنوية والمحسنات اللفظية، وتقرأ هذا جيدا. فأنت خلاص أنت في البلاغة تمام. والآن تقدر على قراءة كتب التفسير وتتذوق كلام الله سبحانه وتعالى في داخلك وفي قلبك. وعلم النحو لا بد منه، وعلى الأقل أنت كطالب الحديث لا أقول أن تقرأ النحو كثيرا وأن تقرأ النحو حتى تعرف اختلافات العلماء، ولا، هذا كثير، هذا للمتخصص. نعم. وأما أنت كطالب العلم فقط، طالب علم الحديث، يكفيك أن تقرأ بعض الكتب، مثلا أن تقرأ العاجرومية، هو كتاب صغير ممكن تحفظه في الأسبوع. إن شئت تحفظ هذا الكتاب في كم؟ في الأسبوع. وبعده تقرأ الكتاب قطر الندى. أنتم تقرؤون قطر الندى هنا؟ نعم يعرفون. وقطر الندى هذا مهم جدا. خلاص لو لم تقرأ شيئا إلا كتابين هذا في النحو لكنت تمام. في النحو بس كتابين. في النحو كم كتاب؟ العاجرومية وماذا؟
قطر الندى. لو إن لم تقرأ الجرومية ولكن قرأت أي كتاب في المبادئ الذي يساعدك في فهم قطر الندى ثم قرأت قطر الندى فهذا تمام. لكن يجب عليك دائما المراجعة في قطر الندى، تراجعه كثيرا. لكن لو وإن زدت فهو خير، يعني لو وإن زدت فهو، ولو أردت الزيادة تزيد كتاب واحد، أوضح المسالك. كتاب إيه؟ أوضح المسالك. من ألفه؟ ابن هشام، وهو شرح لألفية ابن مالك. عندك قطر الندى وعندك أوضح المسالك وهو شرح ألفية ابن مالك، أو اختر من شروح الألفية كما تشاء، ولكن إما شرح ابن هشام هذا أوضح المسالك، وإما شرح ابن عقيل. وهذا في الأزهر يدرسونه في المعهد. نعم، هذا في الأزهر يدرس في المعهد وهكذا. فأما أن تتعمق فيه فهذا للمتخصصين. ثم كذلك في علم الأدب، في علم الأدب حاول أن تقرأ أيام الجاهلية لأن تعرف مجتمع البيئة التي عاش فيها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، واللغة السائدة قبل نزول القرآن أي قبل نزول الوحي، وبعد نزول الوحي ما هي اللغة السائدة في المجتمع الإسلامية، وكيف العرب كانوا. لأنك لما تقرأ أيام العرب وتاريخهم وأسلوبهم عند الكلام وقرأت شعرهم، وهذا يساعدك في فهم القرآن هذا التنزيل، إلى حد تقرأ شعراء الإسلام وتقرأ شعراء عصر بني أمية وتقرأ الشعراء في عصر العباسي، ثم حتى شعراء الذين كانوا في أيامنا وإلى يومنا هذا. نعم. فهذا ليس بالضرورة، لكن الذي كان بالضرورة أن تقرأ هؤلاء شعراء الجاهلية وشعراء عصر الإسلام وشعراء بني أمية عصر بني أمية وشعراء عصر العباسي. وإن شئت فاقرأ أدب الإسلام، أدب العربي في الأندلس، هذا مهم جدا، فيه لغة، فيه ذوق، فيه فهم الأساليب والأسلوب. فهذا يكفي. لا أقول لك لابد أن تقرأ العروض العروض هذا للمتخصص، لمن يريد أن ممكن تكتب الشعر من غير عروض وهذا وارد، ولكن أن تقرأ العروض هذا كمان جميل. ما هي المشكلة أن تقرأ العروض؟ والعروض كمان كتاب صغير، يعني العروض علم يمكن يدرس في الأسبوع. ممكن تكون شيخا في العروض في الأسبوع. هل سمعتم برجل تخصص في علم وفي فن في الأسبوع إلا في العروض؟ إلا في العروض. العروض ممكن تقرأه في الأسبوع وتفهم جيدا في القافية والعروض. أي المشكلة؟ الأوزان الشعرية معروفة ولا إشكال فيها.